عليكم ورحمة الله وبركاته. مهندس محمد فريد بنصور النهارده فيديو جديد. احنا موجودين في اسكان جامعة القاهرة. هنشرح لكم النهارده في فيديو قصير كده تعديل معماري مختلف. احنا هنا في الريسبشن عندنا اول حاجة عملناها، عندنا الحيطة الفاصلة بين الريسبشن والمطبخ، وعملنا بار امريكان حرف ال كده زي ما حضراتكم شايفين. طيب الباب كان هنا، رحلناه وخليناه الباب موجود في المكان دوت، في حرف ال بتاعي قصر شويه. ليه؟ علشان نحافظ على مساحه المطبخ. عملنا ايه تاني؟ بنينا الكتف دوت كده زي ما حضراتكم شايفين، وحطينا هنا الثلاجه بتاعتنا والديب ريفر. حوض عندي تحت الشباك، يمينه غساله اطباق وشماله غساله ملابس وسخان عن الضغط. طبعا الكتف ده لما اتبنى ليه؟ علشان وانا فاتح امريكان ميبقاش ثلاجه موجوده في وشي وتعمل زحمه للي قاعد في الريسبشن ويحس ان المطبخ زحمه. فالكتف ده بقى فاصل بين المطبخ وبين الريسبشن عشان اقدر احط وراه الاجهزه بتاعتي. عملنا ايه تاني؟ بنينا هنا في الحته ديت كتف زي ما حضراتكم شايفين، ولغينا يعني ضمينا حمام الضيوف مع حمام الاوسط، ولغينا الشطره اللي موجوده في العمود، وعملنا الجزء دوت دولاب بيلت ان. بقى عندي هنا دولاب بيلت ان محترم، ممكن نخليه نيش، ممكن اخليه دولاب زي ما احنا حابين في التقفيل النهائي. حمامين لما اتفتحوا على بعض دون مساحه محترمه جدا. عندي القعده هنا في وش الباب، ويمينها شطاف سخن وساقع، وعندي الحوض، وكمان بنينا بانيه هنا في دولاب، وكمان جلسه نقدر نقعد عليها في الشاور بتاعنا. بقى مساحه الحمام محترمه جدا الحمد لله، مع فكره الدولاب يمكن عاملين شكل محترم جدا وتعديل برضه ذو قيمه ومحترم. لو دخلنا لغرفة الماستر هنلاقي ان احنا هنا ما عندناش تعديلات، هنلاقي ان احنا هنا الحيطة بتاعتنا مقفولة. فالتعديل الاساسي اللي عندنا في الحمام والدولاب فكرة الدولاب. طبعا الدولاب لينا فيديوهات تانية لو حضراتكم تابعتوا على القناة بتاعتنا، هنلاقي الدولاب ساعات بنعمله مسافة اقصر، وساعات ما لو حفظنا حمام ضيوف ممكن نحفظه حمام ضيوف ونعمل الدولاب مسافة 70 او 80 سم، يبقى ضرفة واحدة سواء نيش او دولاب. ده كان فيديو النهارده، نتمنى ان ينال اعجاب حضراتكم. شكرا جزيلا.